مرحبا يا جماعة وأهلا وسهلا فيكم بفيديو اليوم يلي رح أحكي فيه عن صوت الطقطقة بالدركسيون أو الستيرنج ويل. هاي المشكلة بشكل عام على هونداي وكيا بتصير كتير، وحلها إن شاء الله بيتطلب قطعة صغيرة كتير، واللي هي هاي القطعة البلاستيك الصغيرة يلي موجودة جوا الستيرنج من هون من جوا. خلينا نشوف وين محلها بالضبط. إذا بعد الفك هذا هو مكان القطعة، محلها هون تحت هذا المحرك الكهرباء تبع الستيرنج، والجلدة هي بتجي هون محلها. القديمة هيك كان شكلها، كانت دايبة على الاستعمال بصير هيك شكلها، وهي القطعة الجديدة. طبعا قبل ما نركبها القطعة القديمة كانت دايبة كتير وتاركة وراها وسخ كتير، فأول شي راح ننظفها وبعدين نركبها هون بهذا الشكل. هيك راح تنزل بهون، تركب بهذا الشكل من هون، ونركب فوق الموتور ونسكر وتصير جاهزة ان شاء الله، وبيروح صوت الطقطقة. وبعد التركيب ما عاد في صوت، صارت السيارة تمام. طبعا بعض الميكانيكية للأسف بيقولوا للزبون والله المشكلة انه من البوكس ستيرنج، بدك تغير الموتور الستيرنج اللي جوا كله كامل لتنحل المشكلة، وبيتكلف هديك الحسبة ليغيره، وبالاخير المشكلة يعني بتطلع من هي القطعة اللي شفتوها اللي سعرها يمكن 10 دراهم. ما تنسونا من الاعجاب والاشتراك بالقناة. شكرا للمشاهدة.